فيك تحطي هون قشاط، هون قشاط. وقف بدي اجرب. okay يلا. بس ما عندي قشاط، بس رح اجرب. عندك دبوس؟ يعني هيك ما فهمت. ايه ايه هيك ودبوس من ورا عشان تثبت. لك صاير مثل في لبست بيجامه تحتها. ما علي ما علي عادي. okay بدي اروح اجيب دبوس يعني. يلا. يخرب بيت قلبها على الخصر. شفتوا الخصر؟ شو هي بتقول تيري ميري؟ تيري ميري هشام سيك مزا هشام مستمر. في عندي هاي الدبوس. خلص خلص ليلى بلاها. هي كلها شكالة؟ ايه هي شكالة. نعامة بقلبي.